في حلقتنا النهاردة هنتعلم ازاي نحسب اجمالي الخلايا المرئية فقط. هنتعرف على الفرق بين الدوال اللي بتحسب الاجمالي في الاكسل. يعني دلوقتي الشيت اللي موجود قدامك ده عبارة عن شيت فيه اسماء الموظفين، مرتبات الموظفين، العمولات، واجمالي مرتب كل موظف. هنا دي 4 معادلات بيحسبوا لي الاجمالي، كل واحدة فيهم حسبتها بدالة مختلفة عن التانية، وكل دالة فيهم هتتميز عن التانية بحاجة. لو جيت تبص هنا دلوقتي على معادلة الإجمالي هتلاحظ إن كلهم متساويين، وهي إن إجمالي المرتبات والعمولات عبارة عن 31,800. هتيجي هنا لو جيت تطبق الفلتر واخترت مثلا 2 من الموظفين، هتلاحظ إن في معادلة ما اتغيرتش، فضلت زي ما هي، حسبالي الإجمالي الخاص بكل الموظفين 31,800، وفي 3 معادلات تانيين اتفاعلوا مع الفلتر. طيب لو لغينا الفلتر وجينا نعمل إخفاء لصف من الصفوف، هتلاحظ إن في معادلتين ما اتفاعلوش مع إخفاء الصفوف، لكن في معادلتين تانيين اتفاعلوا مع إخفاء الصفوف. يعني باختصار انت عندك في الإكسل علشان تحسب الإجمالي لازم تكون عارف ايه هي الدوال اللي ما بتتفاعلش مع الفلتر ولا بتتفاعل مع إخفاء الصفوف، وايه هي الدوال اللي بتتفاعل مع الفلتر بس، وايه هي الدوال اللي بتتفاعل مع الفلتر وبتتفاعل مع إخفاء الصفوف. ده اللي هنتعلمه مع بعض النهاردة. قبل ما نبدأ مع بعض ياريت تدعم الفيديو بلايك وتشرفني بالاشتراك في القناة لو أول مرة بتشوفني. نحسب أول معادلة عندنا، وهي أبسط معادلة وأسهل معادلة في الإكسل، هي معادلة الإجمالي. هنكتب يساوي ونكتب صم ونكمل المعادلة عادي. هنا هاخد المرتبات وهاخد العمولة وأضغط انتر، هيطلع لي الإجمالي 31,800. المعادلة دي اتفقنا ان احنا لو جينا نطبق الفلتر النتيجة بتاعتها ما بتتغيرش، ولو لغينا الفلتر وجربنا نعمل إخفاء لصف برضو ما بتتفاعلش مع إخفاء الصفوف. يبقى معادلة صم بتحسب لي الإجمالي، لكن لا بتتفاعل مع الفلتر ولا بتتفاعل مع إخفاء الصفوف. المعادلة اللي اتفقنا قبل كده انها بتتفاعل مع الفلتر هي معادلة السب توتال. فلو جينا نجربها هنا كده ونكتب يساوي سب توتال، احنا هنا محتاجين نحسب الإجمالي، فهتلاقي عندك الدالة الخاصة بصم رقم 9، بس الملاحظة اللي عايزاك تاخد بالك منها انك لو نزلت كده في نهاية القايمة هتلاقي في دالة تانية اسمها صم رقمها 109، اكيد في فرق ما بينهم. تعالى كده ناخد الدالة اللي احنا متفقين عليها من قبل كده انها بتتفاعل مع الفلتر، نضغط عليها مرتين هيكتب هنا رقم الدالة، نعمل كوما ونختار المرتبات ونختار العمولة، نقفل القوس ونضغط انتر. بالفعل دالة سب توتال طلعت لي نفس الإجمالي اللي طلعته لي دالة صم، بس لو جيت هنا كده تفتح الفلتر وتختار فلتر معين، دالة سب توتال اتفاعلت مع الفلتر. بعد ما لغينا الفلتر لو جينا كده نعمل إخفاء لأي صف هنلاحظ إن دالة سب توتال لما اخترنا فيها الدالة الخاصة بصم رقم 9 ما تفاعلتش مع إخفاء الصفوف. طيب تعالى نجرب دالة سب توتال برضو بس مع دالة صم اللي رقمها 109. توتال هنا هتاخد دالة صم الأخيرة اللي هي رقمها 109 كوما، وهتختار المرتبات والعمولة، تقفل القوس بتاعك وتضغط انتر. طلعت لك نفس الإجمالي اللي طلعه لك المعادلات التانيين. طيب دلوقتي لو جينا نطبق الفلتر بتتفاعل مع الفلتر هي والدالة اللي قبلها. طيب لو جينا نلغي الفلتر ونخفي صف من الصفوف، دالة سب توتال اللي استخدمنا فيها الدالة الخاصة بصم اللي كانت في نهاية القايمة بتاعتك اللي رقمها 109، لاحظنا ان الدالة في الحالة دي اتفاعلت مع إخفاء الصفوف، يعني اتفاعلت مع الفلتر واتفاعلت مع إخفاء الصفوف. طبعا دي ميزة مهمة جدا. في عندك دالة تانية بتتفاعل اوتوماتيك مع إخفاء الصفوف، لو انت حددت لها هي تتجاهل ايه. الدالة دي اسمها اجريجيت. دالة اجريجيت
برضو فيها مجموعة من الدوال وفيها الدالة الخاصة بصم، وهنا دالة صم رقمها 9. هتعمل كوما، هنا هيبتدي يقولك ايه هي الحاجات اللي انت عايز تتجاهلها. فهنا بقى لو انت عايز تحسب الإجمالي وتتجاهل الصفوف المختفية فانت هتختار دي. لو انت عايز تحسب الإجمالي وتتجاهل القيم اللي فيها أخطاء هتختار دي. لو انت عايز تحسب القيم وتتجاهل الأخطاء وتتجاهل الصفوف المخفية هتختار دي. وبرضو الاختيارات التانية دي هتقراها وتبتدي ان انت تحسب على أساسها. فأنا هنا هتجاهل الصفوف المخفية، فهضغط عليها ضغطتين كده واخد كوما وأحدد المرتبات والعمولة واقفل القوس واضغط انتر. هنلاحظ ان بالفعل لو جينا كده نشيل، لو جينا كده نحط الفلتر على موظف معين، كل الدوال اتفعلت مع الفلتر. الدالة الوحيدة اللي ما اتفعلتش مع الفلتر هي دالة صم اللي خاصة بالمعادلة الأولانية دي. لو حذفنا الفلتر وعملنا إخفاء لأي صف هنلاحظ ان الدالتين اللي اتفعلوا مع حذف الصفوف هي الدالة الخاصة بسب توتال اللي استخدمنا فيها دالة صم اللي كان رقمها 109، وهنا دالة اجريجيت لما حددنا ان هو يتجاهل اخفاء الصفوف. بكده بتكون انتهت حلقتي النهاردة، وما تنساش تدعم الفيديو بلايك لو عجبك وتشترك معايا في القناة لو اول مرة بتشوفني. بشكركم جدا على المتابعة واشوفكم في فيديو جديد.